بالنسبة انا رجعت للفيديو، كنهز الزيتون هكا لان ما عندك كيفاش دير تهبط هنايا، كتسيب في الماء لان مهم. انا غادي نقوم بهاد العملية هادي، هاد العملية مهمة. وكتسيب الزيتون كتعطيهم كيستافدوا منه مزيان بهذا الشكل هذا، وكترميه كيستافدوا منه. هاد الطيور هادو مساكن اللي ما عاونهمش الانسان من غير الله عز وجل. وكتسيب هنا هما راه كيعرفوا على ايش يتغداو. هو الانسان يجيب معاه مرة مرة اي حاجة كيف قلت لكم، خبز هنا يرميه، كرام، الشياطه ديال اي حاجة ويسيبها. هنا راه تيكونوا حتى القطاط اللي مساكن هنايا ما تيكونش مكلفين بهم الناس، كلاب الضالة، يعني بنادم يراعي. بنادم كيجي هنايا اصلا كيجيب معاه الماكلة ياكل، هو يجيب معاه حتى اللي بقات له شي حاجة يعطيها ليهم هنايا. شكرا.